الكربونات يكونوا موجودين ويوصلوا ده بالفضل ما بيحسش لما بيعملوا او اتش كمان بالله الحمد كده المهم حد فيكم بيحب البايو بس ماليش دعوه بيه انا بحترمه انت صراحه فايبر جوينت رحنا لها طردنا النهارده كلنا فايبر جوينت are fixed immobile fixed وimmobile يبقى لما اجيب سؤال ام اس كيو مين الفيكسد جوينت بتاعتنا مش هلاقي من الانواع اللي بعد كده ده فيكسد وايه immobile يعني مش عايز مصر مش عايز موفمنت نو موفمنت الموبايل لما بتحرك الموبايل هيتحرك والموبايل ما بيتحركش ده حتى الموبايل يعني they are fixed immobile joint in which the surface of the bone connected to the gitter بيبي لما كده بانسجه ليفيه بفايبرز ايه تيشو تمام النوع اللي انا بدات فيه سوتشر عشان اجيب الابتسامه فوق تحت السوتشر جوينت موجود في السكال بس يعني لما اقول سوتشر جوينت في الابر ليمب لا السوتشر جوينت موجود فين؟ قلنا لك 3 حاجات من السكال اللي هي مين؟ جمجمه ما عندناش تاني نمرة 2 the bone of the skull are connected together by a layer من الفايبرس تيشو تسمى سوتشر ليجمنت يبقى العظم متوصل مع بعض بايه؟ بالليجمنت ليجمنت يعني رباط والرباط ده انسجه ليفيه اسمه ايه؟ سوتشر ليجمنت اسمه ايه؟ سوتشر يبقى الجوينت اسمه سوتشر والليجمنت اسمه سوتشر ليجمنت وعلى فكره كتبت سوتشر ترجمتها عن الخياطه كانه مخالط العظم ببعض بس هو انسجه ليفيه موصلاها مكتوب بقى they are obliterated in old age ايه معنى obliterated؟ يعني يتسد ويختفي لما اكبر في السن ما يبقالوش اثر فيبقى obliterated يعني العظم يلحم مع بعض fuse with each other وبالتالي مثلا سؤال يبقى اول نوع اسمه اولاد سوتشر الثاني اسمه جومبوزس الجومبوزس ده موجود في الاسنان بس يبقى بص كده الاقي سنه موجوده تحت الناس اللي صحتهم في الدكتور اي سنه اولاد السنان يبقى لها جدر كده يخش جوه التجويف الناس اللي قاعده صح يا اولاد اسمها الايه اللي تحت ده اسمه الفك اللي هو المنفذ واللي فوق دي عظمه من السكال اسمها ماكسيلا اسمها ايه ماكسيلا لولا ان الوقت بس ما اسمحش كنت فرجتكم عليهم كده ولو سمح في الاخر العظم اللي فوق ده او العظم اللي تحت فيه تجاويف كل تجويف داخله جدر السن واللي فوق داخله جدور السن فالسنه ليها روت اسمه جد حتى تعالج الجذور في اسنانه كده الروت يخش جوه كده الجد يخش جوه تجويف اسمه سوكت سوكت يعني حقه او كبد كل سنه تخش في التجويف بتاعها طب ما تقع يبقى ربنا حاطط لها ليجامنت تثبتها في مكانه قبل ما اقول اسم الليجامنت الجوينت ده اسمه جومبوزس كلمه جومبوزس طبعا هي قريبه من كلمه جام يعني لسه لو حد فينا وجام لبان وكده اي كلام بس هو مش بالمعنى كده جومبوزس يعني خابور او زي رود كده اللي هو الجدر اللي داخل ده الترجمه بتاعه انما مش عايزين لا خوابير ولا غير فلس يبقى جومبوزس يعني ايه ولاد ده الجوينت ده بتاع السنان لما اجيب سؤال اقول في جومبوزس موجود في اللور ليمب جومبوز في الابر ليمب جومبوز في اي حته في جسمي ده اسنانك بس الليجامنت بقى اللي بيثبت السنه في مكانه اسمه بيري اودونتال ليجامنت بيري اودونتال ليجامنت بصوا المنظر دوت للطلبه الصحيين طلبه كليه الطب السنه اهوت والرباط اللي بنثبتها في مكانه ده اسمه بيري اودونتال ليجامنت اسمه ولاد بيري اودونتال ليجامنت اسمه ايه بقى اسمه ايه بيري اودونتال ليجامنت طبعا انا عارف انكم بقيتوا معلمين بيري يعني محيط بيحوط اودونتال السنه وليجامنت رباط ده بيحوط جذور السنه ويثبتها في العظم لما دكتور الاسنان يخلع ضرس واحد بيعمل ايه بيمسك كماشه ويعمل كده ما بيكسرش العظم هو بيقطع في الاربطه يمين شمال بيقطع بشد في الاخر يبقى عمل ايه في الاربطه ديت قطعها يبقى قطع الليجامنت اللي اسمه بيري اودونتال ليجامنت اسمه ايه بيري اودونتال ليجامنت اسمه ايه بيري اودونتال ليجامنت لو بصينا في الكتاب يمكن مش حلو قوي بس حط لنا علامه على مكانه هنا ده كلام اسمه الليجامنت بيري اودونتال ليجامنت اسمه ايه بيري اودونتال اسمه ايه بيري اودونتال اسال سؤال كم نوع جوينت بنعرفهم 3 يا فايبرز كارتلاجينس السايلوب ارمي يا دكتور انا طب بما ان انت عرفت ال3 انواع عايزين الفايبرز اجيب عظمتين ثبتهم مع بعض بفايبر ستيشن ونو موفمنت توصل اسمه قالوا لنا امثله في جمجمتي نوع اسمه سوتشر ده في حته ثانيه اسمه سوتشر النفر والليجامنت اللي مثبتهم اسمه سوتشر ليجامنت قالوا طب في هنا السنان بتركب اسمه جومبوزس هقولها 3 مرات
خلي واحد يقولها الرابعه. جونفوزس. جونفوزس. طبعا لما تقعد في البيت تعالي صوتك النهارده جونفوزس، اكيد بابا لو الدكتور مش هيفهم انت بتقول ايه، مش كده يفرح بيك، مش كده الواد بقى تنطب اسمها ايه؟ جونفوزس. اسمها ايه؟ جونفوزس. اسمها ايه؟ جونفوزس. والليجامنت اللي مثبتها بقى ب 100 جنيه اسمه بيري اودونتال ليجامنت. اسمه ايه؟ بيري اودونتال ليجامنت. اسمه ايه؟ بيري اودونتال. اسمه ايه؟ بيري اودونتال. الاخير بقى اسمه سيندزموزس. كلمه سيندزموزس ديت هتبصوا عليها كده وترجموها معايا. كلمة سن يعني اندماج، اتحاد، يونيون. وديزموزس بفايبرستيشن. سندزموزس يعني عظمتين لازق بينهم ليجامنت. مش كده ولا لا؟ كان كل دول ممكن ياخدوا اللقب ده، بس دول سبيشال كاتيجوريز. انما هي اسمها ايه؟ سن اندماج اتحاد. سن اندماج اتحاد. ديزموزس يعني فايبرس، عظمتين ثبتهم بفايبرستيشن، سميها ايه؟ سندزموزس. اسمها ايه؟ سندزموزس. اشهر مثال اللور اند بتاع التيبيا والتيبيا. العظمه اللي تحت اللي هي التيبيا وجنبها فيبيلا ورسم لنا رسمه حلوه في الكتاب. ده اللور اند بتاع التيبيا واللور اند بتاع مين؟ اللي هي الفيبيلا، عظمتين الرجلين. الناس اللي قاعده صاحيه ومعلمه قوي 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 بص على البورد معايا. عظمه قصبه الرجل بقى كده، وجنبها عظمه هنا اسمها فيبيلا. هنا بتركب الفوت ماشي وتمشي بقى وطبعا رجلك اهي. اسال سؤال، العظمه دي اسمها تيبيا ودي اسمها ولاد فيبيلا، بينهم ليجامنت هنا جامد اسمه انتر اوسياس ليجامنت. انتر ما بين اوسياس عظم ليجامنت رباط. الجوينت لما مفيش حركه بين العظمتين، يعني التيبيا واقفه كده وجات لها التيبيلا كده وعملوا ليجامنت بينهم. مش كده الليجامنت اسمه يا اولاد انتر اوسياس ليجامنت. اسمه ايه؟ انتر اوسياس ليجامنت. لما نيجي ندرس الكلام ده في اللور ممكن تسجد لربنا وتعرف الموجود. اي واحد فينا خد قانون نيوتن الثالث، لكل فعل رد فعل سواء في المقدار. انا الدكتور ده واحنا ماشيين كعبنا بيخبط الارض الاول كده طخ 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 طخ. الخبطات ديت دي رد فعل. رد فعل ده طالع من تحت لفوق على عظمه اسمها تيبيا وعظمه اسمها فيبيا. لو كان المفصل اللي بينهم ده ضعيف كان حصل ايه في العظمتين دول؟ بخ عليهم وما كنتش مشيت. وبالتالي ربنا عامل حاجات في جسم الانسان. اللي دخل كليه الطب وما عرفش بوجود ربنا ما استفادش منه. احنا احسن ناس عرفنا ربنا لازم. انت هتشوف الانسان اللي دايما في الامبريولوجي بقى انسان بيمشي. الحاجات دي كلها لما تقعد تفكر بيها بطريقه غريبه تخاف من ربنا جدا وتذاكر. مش كده لا؟ اعمل حاجات ذاكر مش كده لا. اعمل عيشه كامله لما تكون بتذاكر بالنسبه لي. ايه حاجه بعد كده انا سندزموزس. السندزموزس عباره ايه؟ كلمه سن يعني ايه؟ اتحاد. سن يعني ايه؟ اندماج. وديزموزس يعني ايه؟ فايبرستيشن، يعني اتحاد بفايبرستيشن. يعني ده كان ممكن يبقى عنوان المفاصل دي كلها. اسمه ايه؟ سندزموزس. اسمه ايه؟ سندزموزس. طبعا دي كلمه جديده في امتحان السكيو. احط السندزموزس ونقي يا باشا، مش كده لا؟ فيبقى سندزموزس يبقى في دماغي. قالوا هنا ايه؟ ذا لور اند اوف ذا تيبيا فيبيلا كونكتد بليجامنت اسمه انتر اوسياس ليجامنت. اسمه ايه؟ انتر اوسياس ليجامنت ذا فايبرستيشن. كم نوع فايبرستيشن كده اعرفهم يا اولاد؟ ثلاثه. ايه الثلاثه بتوعنا بقى لو كده؟ قالوا في دماغنا سوتشر، لنا جونفوزس، وجونفوزس جنب الجم واللسان العظم اللي بقى تحطه في بقك يعني عشان يبقى الامور ماشيه. يبقى ايه؟ سوتشر خيط دماغك، وجونفوزس كانت بالك، وبعد كده مشيت على رجلك يبقى ده اسمه ايه؟ سندزموزس. اسمه ايه؟ سن كليه ايه؟ كنت طب ولا تجاره؟ سن ايه؟ عندنا كارتلاجينال جوينت انتوا خدتوا واحد. الكارتلاجينال جوينت بقى فيه حاجه اسمها برايمري كارتلاجينال وسكندري كارتلاجينال. طبعا المفروض كنا نخلص البيس النهارده اللي علينا يعني احنا لغايه اخر شويه، بس للاسف جه يوم الاحد ده جه اجازه كده من الحكومه ما اعرفش ايه بس الحمد لله. يا ريت نرد حاجه ثانيه. المهم بعد كده قال بقى ولاد لما اجيب عظمتين واحط بينهم قرص كارتليج يبقى اسمه كارتلاجينال جوينت. قسموا الكارتلاجينال جوينت نوعين، برايمري وسكند. برايمري وايه ولاد؟ سكند. الجدول اللي مكتوب في الكتاب ده بقى خرافي. ايه بس الموضوع مش ريتم. البرايمري كارتلاجينال جوينت ازاي؟ مكتوب جنبه تمبورري. تعرفوا تمبورري يعني ايه؟ طب بص على البورد بقى للاذكياء بس والباقيين يبصوا في الارض. لو ديت الابيفيسيس محل السرحان وده كان اسمه ديافيسيس، وهنا في بليت اسمه ابيفيزيال بليت. قالوا خلاص ده جوينت. تقول لي دي عظمه واحده، خلاص ماليش دعوه
ما فيش عظمه واحده، دي عظمه وعظمه موصلين بورس ابيفيزيال بليت اوف كارتج، فده ياخد لقب اسمه برايمري كارتلاجينال جوينت. الاذكياء بقى شغالوا مخهم، هل الجوينت ده دائم فور ايفر؟ قال لا يا دكتور تيجي لحظه والعظم هيلحم وما يبقاش فيه، يبقى تمبورري. يبقى كلمه تمبورري ايه؟ واحد. هل حد فينا يتخيل ان العظمه دي الابيفيسيس بتاعها والدايركت بتاعها يتنوا على بعض كده؟ انا متعويض ولا ايه؟ يبقى نو موفمنت. يبقى الجوينت برايمري كارتلاجينال جوينت نو موفمنت. طب ما كانوا فين البرايمري كارتلاجينال؟ قالوا في جرونج بون، العظم اللي بينمو بين الابيفيسيس والدايركت موجود ده اسمه ابيفيزيال بليت. اخر كلمه بقى، البليت ده نوع ايه؟ فايبروكارتج ولا هايلايت؟ قالوا ده هايلايت. يبقى بالتالي عرفت اربع حاجات، اللي يعرف يقول بيبقى معلم. ايه الاربع حاجات بتوعنا بقى دول؟ عندنا في الكتاب للي ذاكر عظم برايمري كارتلاجينال مؤقت، جوينت مؤقت، يعني العظمتين دول هيجي فيهم يلحموا مع بعض والجوينت ده هيختفي، مش هيبقى فيه جوينت. ده لما في اي يعني عندي طبعا ما فيش، مش كام دول الزميل اللي قاعدين قدامي اغلبهم ما بقاش فيه، الصبيان لسه عندهم مش كام دول، لا يبقى بالتالي في بليت اسمه ابيفيزيال بليت. نبص كده، السايت موجود في الاندس بتاعت اللونج بون اللي بتنمو، في الاندس بتاع اللونج بون اللي ايه؟ يبقى لو جبت سؤال كده قلت البرايمري كارتلاجينال جوينت موجود في مين؟ في التشيلدرن عنده 8 سنين، موجودين ولا مش موجود؟ لو قلت برايمري كارتلاجينال جوينت موجود في واحد عنده 40 سنه، تقول لي تعبيط ولا ايه؟ بس كده ما فيش طبعا. قالوا ليه؟ الموبيليتي موبايل يعني ما بيتحركش، ما فيش حاجه على الحركه فيه. اخر نقطه بقى بتعمل ازاي؟ هو بليت من انهي كارتلج؟ من هايلاين. بليت من انهي كارتلج؟ من هايلاين بين العظمتين. بصوا على التاني بقى، قبل ما تبصوا عليه بصوا معايا كده. عندنا في الرسمه دي يا ولاد مرسوم لنا عمود فقري، لو حد فينا شايف ايه اللي مرسوم في العمود الفقري بتاعنا بقى يا ولاد؟ طبعا المنظر بتاعي هي ادي بيفيسيس، ودي مين يا ولاد؟ دايفيسيس، ودي الابيفيزيال بليد. الناس الصح تقدر تقول لي كده. لو قلنا بقى فينا عمود فقري كده بس مش لاقيه، هلاقيه هو ان شاء الله. ده الفرتبرا كول. يا ريت ما تبص على الحين 3 دقايق كده. الصوره دي هكبرها قد ما اقدر كده واسال سؤال. الله لو بتفهموا واعمل كده مش عايز تيجي، هطنش بقى صراحه عشان انا عايز اعمل كده. قالوا ليه؟ مش مهم. بص معايا كده على البورد، بص في الكتاب بتاعكم انا رسم على البورد ده. عندنا ولاد دي فيرتبرايا، فقره من فقرات جسمي اهي، ودي فقره ثانيه كده. الجوينت دوت اللي هو يبقى عباره مكانه في الميدل لاين بتاع جسمي، يعني في العمود الفقري. بعمله ازاي؟ ده جسم الفرتبرا ودي فيرتبرا ثانيه. اللي هيسرح ربنا هيوديه النار بجد. بغطي الطبقه دي بطبقه رقيقه جدا من الهايلاين كارد، وغطي دي طبقه هايلاين كارد، وحط منهم ديسك وايت فايبرو كارد، وايت فايبرو كارد، وايت فايبرو كارد. وعشان الديسك ده ما يسيبش مكانه احط عليه ليجامنت يمين وشمال كده، بس مش في كل الاتجاهات. المنظر دوت ابقى عملت مفصل. اسال بقى سؤال، هل المفصل دوت اللي بين الفقرات بتحصل عنده حركه ولا ما بتحصلش؟ انا بصلي وبدني بودي رقبتي كده وبودي رقبتي كده. قالوا طيب يعني في حركه بس ليميتد. يقول لي بس يا دكتور ده انا بتني قوي. قال له بس انت عندك فيرتبرا تتني على اختها واللي اعلى تتني عليه، عشان هم كتير فكل واحده تتني حاجه بسيطه، فالثانيه البسيطه ديت تسمح بالحركه تظهر. يبقى في موبيليتي ولا مفيش موبيليتي؟ اسال بقى سؤال بذكاء، الجوينت دوت بيرمننت ولا تمبورري؟ لو تمبورري هتبقى في يوم من الايام له خشب، مش كده هتبقى واقف كده، يبقى هو نوع ايه؟ بيرمننت. ده انا عندي اهو، ده انا عندي 23 سنه ولسه 60. فالراجل بابا ده انا بتني لسه اهو، يعني بيرمننت مش كده ولا ايه؟ يبقى الجوينت ده لازم يبقى نوع ايه؟ بيرمننت. الثاني كده تمبورري. يبقى لما اعقد المقارنه بين الاثنين، اولا ده ايه وده ايه؟ بص في الجدول الخرافي يتحبس في دقيقه. ده ايه وده ايه؟ ده تمبورري وده دائم. ده اموبايل مش كده ولا لا؟ اما ده بيحصل له ايه؟ موبيليتي، بس ايه؟ موبيليتي قليله. قالوا طب ده فين وده فين؟ قالوا ده في العظم اللي بينمو. اما الثاني فين؟ في الميدل لاين عند انهي كولم؟ الفرتبرا كولم. تركبته. الاولاني كان قرص
تاني؟ قال اقروا بقى معايا، اقروا معايا كده والناس تبقى صح، واحكي لكم حاجه ظريفه جدا. التاني بقى ايه؟ الارتكيليتنج بون، يعني العظم اللي هيقابل بعض اللي هو الفقرات. ارتكيليتنج بون عظم الاتصال، بون يعني عظم، وارتكيليتنج اللي هيتصل مع بعض. انتوا عارفين بيرمننت يعني ايه ده؟ ما شاء الله. تمبرال ان شاء الله. السايد ايه معنى كلمه سايد؟ وبريزنت في الميدل لاين يعني ايه؟ في النص. وانتر فيرتبرال ديسك يعني ايه؟ قرص بين الفقرات، مش كده؟ انتر ما بين فيرتبرا ايه؟ فقرات، وديسك يعني ايه؟ قرص في النص كده. وايه معنى ليميتد؟ محدود. والله تعرفوا انجليزي اهو، ماشي كده زي ما بعرفش. واتش فاسيليتيتد، هقول لكم بس قصه بعد الاستراكشر. ده ارتكيليتنج بون، ارتكيليتنج بون اسكابر، احنا بنقول التركيب اهو، بيسيل لير من انهي كارتج؟ هالاين، وبينهم ديسك تركيبته ايه؟ وايت فايبروكارد. لما خدنا الوايت فايبروكارد قلت عليه كلمه غريبه جدا، ان انا لما طلعت محفظتي هنا في المدرج ده برضه كده قلت ده الديسك، ودي عظمه ودي عظمه. لما تيجي تبتدي كده عمودي كده، الناحيه تتضغط وناحيه تتشد، يعني الوايت فايبروكارد ده بيستحمل ايه؟ التنشن تنسايل فورس كده، والناحيه كومبريشن. يعني انت تعرف وانت بتبتدي كده يبقى ناحيه من الديسك مضغوط عليها وناحيه مشدود عليه، ولو بتبتدي كده العكس في هذا الكلام يبقى ربنا عامله وايت فايبروكارد عشان يستحمل ايه؟ التنشن اللي عليه. طب الديسك ده ليه ما يهربش من مكانه؟ ده فيرتبرا فوق وفيرتبرا تحت، يقول لهم انا مش قاعد، انتوا بتدوسوا عليا كتير، يقول لهم احنا محوطينك بالليجامنت مش هتهرب. فلو جينا مع بعض it is strengthened joint بقى strengthened مقوى بفايبرس ليجامنت، مش هتعمل كومبليت كابسول، مش هتعمل حفاظه كامله لما مثبتين. يجي واحد عبيط، على فكره الحاجه لما تشيل حاجه تقيله المفروض تشيلها ازاي؟ ايوه ربنا يخليك الانتباه دكتوره، اطلع بره بعد جاسوس عليه. طبعا ما حدش الناس كلها لما تيجي تشيل حاجه توطي كده، لا ده خالص. المفترض طبعا كلنا هنشيل كده عادي، ما انا بوطي واشيل وانا عارف، انما الواحد المفروض لما يجي يشيل حاجه ينزل كده ويطلع لها كده كده، تعمل بعيد عن الاربطه. فكتير جدا وانت قاعد في مكان يقول لك ده انا شلت حاجه كبيره وحسيت ان ظهري اتقطع مني من ورا كده، هو قطع الليجامنت الحمد لله يا رب، عمال ما يطلع الباقيين اكل عيش يا ولاد بس العلوش مش كده. ما ده مش عندنا، ما دي الفلوس اللي بتجيبنا، ما ده احنا ليه اغنياء مش كده؟ يعني انت داخل كليه الطب وبتاخد الباي ده كله في خبطه واحده ليه؟ يعني حبك في الباي ولا حبك في الفلوس؟ في الفلوس. يعني انا لو والله لو باخد الباي ده كنت بعدين فلو كنا مع بعض انا كنت محروق منهم قوي الصراحه. ما حدش فاكر ماده تاني غير باي، كله بيذاكر باي مش كده. اي حد او مش ملاحقين، يا ريت ملاحقين. اسال بس كام نوع كده؟ اثنين عندنا في الكتاب برايمري. اقارن بين الاثنين واستعد للام اس كيوهات اللي هتوقعني. ده نوع ايه وده نوع ايه؟ ده برايمري سكند، ده تمبوراري، ده بيرمننت. ده موجود فين وده موجود فين؟ ده في البون اللي بينمو. يعني لما اقول برايمري في الاولد ايجنت مش موجود وانت تنفي مش كده، لا ما فيش برايمري كارتلاجين جوينت في واحد عجوز مش كده. يعني انا ما عنديش اكيد برايمري كارتلاجين جوينت، خلصت الجوينت ده هنا. في حاجات بسيطه كده انما الابر واللور بتوعي ما بفهمش. اسال سؤال التاني ده يا اولاد ده بيرمننت. طب مين اللي فيها نو موبيليتي وفي موبيليتي؟ لما تقعد تقول لي الهيومرس هتتحرك الابيفيس وتتحرك عليه ده ابيفيس، انت عبيط ولا ايه؟ هي حاجه واحده بس الاثنين في بعض، الثاني بيتحركوا بس ليميتد موف. اخر حاجه للشطار بقى تركيبته ايه ده وتركيبته ايه ده؟ هالاين صح الكلام ده من الديسك كارتج هالاين صح، وبيحصل له بعد فتره يحصل له ايه؟ اوسيفيكيشن. اما الثاني نوع ايه بقى؟ لما كان قالوا لا يا دكتور انت عارف كريم النيفيا؟ كريم نيفيا طبقه كده وطبقه كده وجواها كريم كده. طبقه هالاين وطبقه هالاين جزء جواها وايت فايبروكارد، ده اللي انت بتعتبر ديسك. يبقى الطبقه اللي فوق هالاين في العظمه اللي فوق وهالاين تحت، وبينهم مين بقى الوايت فايبروكارد اللي بينهم ده مش كده ده الديسك. طب ليه الديسك ما بيهربش؟ دي اربطه ميديال ولاتها قدامه بس مش عامله كفر كامل. هذا الكلام ده انجي جوينت دي لما كده. في بقى قصه هحكي لكم عليها بس صعبه جدا، انا هتفق لو وقت في الكليه بس اقول لكم عليها لما جاي. يمكن اجيبكم محاضره زياده من 3 ل 4. هنعمل ايه من 3 ل 4؟ اللي مش عاجبه ما يجيش. من 3 ل 4 اجيب الكتاب ونعدي على المناهج كل اللي خدناه بعد ما نخلص نقول دي ما شرحناش. طب تعالوا نقول دي ما ترجمناش، تعالوا نترجمها. لا تيجي يجي ولا مش عاجبه ما يجيش، ده حاجه اصلي هتفق بس مع الوكيله والعميد دلوقتي. لا النهارده مش النهارده طبعا، النهارده